سلام خوتي، اليوم بغيت نشارك معكم قصة من حياتي اللي ما كانتش سهله، قصة ديال واحد الحلم اللي بدا صغير وكبر مع الوقت. كيفاش خرجت من بلادي، كيفاش مشيت حارق لاوروبا، وشنو وقع ليا في الطريق، الصعوبات، التحديات، الخوف، حتى اللحظات اللي كنت كنظن فيها كلشي سهله، ولكن الحمد لله قدرت نوصل وقدرت نحقق داكشي اللي ما عمري كنت متخيل. هذا الفيديو ماشي غير قصة ديالي، ولكن درس وامل اي واحد عنده حلم وكيقلب على فرصة. خليكم معايا حتى الاخر، واذا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا like و subscribe باش تدعمونا وتوصلوا بكل جديد. وقبل ما نبداو، اهم حاجة في هادشي كامل الدراري، ما نساوش الصلاة على الحبيب. بداو على بركة الله. المهم اخوان، انا غنعاود لكم القصة ب les détails ديال les détails ديالها، فهمتوا؟ ما نخبي عليكم والو. غنعاود لكم كيفاش جاتني الفكرة ديال الحريق، وامتى يعني كنت باغي نحرق، وامتى حرقت، وكيفاش وصلنا، والصعوبات، يعني كلشي هذاك الشيء غنعاود لكم ان شاء الله. القصة ديال الحريقه الدراري بالنسبة لي انا بدات عندي في 2014. ديك ال période كانت 2014 الاخر ديالها، بدات كتبان ديك الثقبه ديال تركيا اللي عقلتوا عليها الدراري، كانوا كيحرقوا منها بزاف ديك الوقيته. صافي كنت تفاهمت انا وواحد ثلاثة الدراري صحابي. المهم قبل ما نتفاهموا انا وثلاثة الدراري صحابي، المهم في ديك الوقيته ديال 2014 الدراري، الوالد كان شد شي ورث دبر عليا. صافي بقاو مسخنين لي جيبي الفلوس، راكم عارفين عندك الفلوس ديك الساعة وفي العمر ديال الطيش راك تبان لك غير اوروبا. تجمعت انا وواحد جوج دراري صحابي، صافي تفاهمنا باللي راه غنمشيو نطلعوا لتركيا. بنادم بدا كيصيف ال passeport، بنادم كله وشنو بدا تيدير، فهمتوا؟ انايا ما نكذبش عليكم الدراري، صافي كنت يعني معول راه باغي نمشي معاهم. حتى الوقيته اللي جات لحظة الحسم، مشيت عند الوالدة قلت لها راه شنو كاين شنو كاين، كتقول لي لا وما عندك ما تمشي دير، وراه الوالد ديالك مريض. وفعلا هذيك الوقيته كان الوالد ديالي مريض بزاف، وغير انا اللي عندهم الدراري، فهمتوا؟ يعني ما عندي لا خويا لا خشي لا حتى شي واحد اللي يقدر يعاون الوالدة ولا يعاون الوالد، ولا بغاو غير شي حاجة شي سخره اللي يجيبها لهم ما غيلقاوش. صافي دورت هاد الدراري في راسي بديك الوقيته، قلت فعلا ما عندي كيفاش ندير ليها. صافي ربي كتب لي نبقى هنا. قلت للدراري غير سيروا الله يسهل عليكم. مشاو فعلا وصلوا، ربي سهل عليهم، كانوا وصلوا لالمان، واحد مشى للطاليان وواحد هبط لفرنسا يمكن. المهم بقيت معاهم على تواصل، وبقات في ديك الحرقة ديال انني ما مشيتش انايا، فهمتوا؟ حيت هادوك كانوا دراري صحابي ولاد الدرب وكابرين معايا. صافي بقيت كندوز في الوقت بحال ما هكاك، ماشي مشكل. داز 2015 2016 غيتوفى فيها الوالد الله يرحمه، نتمناو دعيو معاه من هذا المنبر الدراري، الله يرحمه في هذا النهار ويوسع عليه. بقينا صابرين الدراري من ديك الوقيته حتى 2018. وصلت 2018 عاوتاني بدات كتبان ال période ديال الحريق، وكتسمع راه الدرب هذا راه مشى منه فلان، راه الدرب هذا مشى منه فلان. صافي عاوتاني بدات كتجيك ديك النغزه، ولكن واخا هكاك كيف كنقولوا الجمرة ديال الحريق صافي طفات من الداخل ديالي. صافي بقيت مريح الدراري. كانوا شي وحدين كيسكنوا حدانا في الدرب اللوراني، كانوا مشاو، سمعنا اخبارهم، والدراري ولاد دربنا اللي ولاد الدرب مشاو بداو كيقلبوا على النمرة ديال داك الحراق، طاحوا عليها، طلعوا عنده، كان في العريش هو، طلعوا عنده العريش، بداو تيتفاهموا معاه تمايا، تفاهموا معاه، قاد معاهم، عطاوه العربون، هبطوا، قال لهم صافي تنصوني لكم وغطلعوا باش تكملوا ليا ونتوكلوا على الله. وهاد خاينا هذا اللي كان كيحرق بنادم، كيعطيه بنادم العربون يقدر يتعطل عليك شي 5 شهور 6 شهور، فهمتوا؟ يعني كان confiance مع الدراري. المهم الدراري عطاوه العربون، حيت déjà مشاو مع دراري اخرين قبل وكيسكنوا حدانا، داكشي علاش الدراري خداو ال confiance فيه وتوكلوا على الله. صافي المهم غنقول لكم شي 20 واحد تقريبا من الدرب عندنا، ومن صحابي ومن اللي كيسكنوا حدانا في الدرب كانوا غاديين. انايا صافي بدات كنشوف كلشي غادي عاوتاني، بدات كتحمى فيا ديك البيضة، اش غندير وما عنديش فلوس الدراري، هذا هو المشكل. كيفاش غتدبر على فلوس عاوتاني باش حراق معاهم، ومليون ونص اللي كانوا اللي غيخلصوا باش غتمشي، يعني التسبيق كتعطيه 3000 4000 درهم على جهدك انت، وفاش كتبغي تمشي معاه راه كتكمل ليه داكشي اللي باقي ليه. ما علينا. صافي قلت لك كان عندي انا واحد الموتور هو اللي بان ليا فيه ال plan، قلت غنبيعو ونشوف الا قدرت نكمل نزيد ونتوكل على الله. جيت بعد داك الموتور دويت مع الحراق، قلت ليه راه ديك الساعة كانت عندي شي 8000 درهم بحال ما هكاك، قلت ليه راه زعما راه مليون هي اللي عندي، واخا ما كانتش كامل عندي ولكن كنت نموت فيها زعما نكملها. قلت ليه راه مليون اللي كاينه وكذا وهذه، الا لقيتي زعما كيفاش دير لنا بلاصة راه ما نقولها حتى شي واحد وكذا. قال لي لا وراه لا نقص لك انت، راه خصني نقص للدراري كاملين وكلشي غيبدا يقول لي نقص ليا. قلت له ما غنقولها حتى شي واحد. قال لي لا وما عنديش كيفاش ندير وكذا. قلت صافي فيها خير، قلت له صافي ماشي مشكل، المرة الجاية ان شاء الله. اشنو غندير الدراري؟ نسيت عاوتاني ال plan، بقيت كنخسر شوية من الفلوس، بقات عندي شي 6000 درهم تقريبا هكاك، خطيتها الوالدة خباتها ليا. هذيك الوقيته مؤخرا كنا كنريحوا مجموعين الدراري في الليل، بنهار راه كله فين هاربه به الوقت، وفي الليل كنا كنتجمعوا في واحد الجريدة كانت حدانا اللي كيتكيف تما كيتكيف، وكيجيو الدراري كان واحد جوج تبارك الله كيعرفوا يضربوا الكيتاره، كيبقاو يضربوا لنا الكيتار تمايا، وكنبقاو موسقين ومريحين. المهم كنبقاو مريحين خالقين بيناتنا. واحد النهار الدراري اش غنقول لكم، باركين اللي تيتكيف راه تيتكيف، كيضربوا الدراري الكيتار وموسقين. حتى واحد كيوصلو message عندنا تما. كيقرا ال message، كيلقى الحراق مصيفط ليه: فلان، غدا ان شاء الله مع 2 شدوا الكار، شد الكار وطلع للعريش. المهم قولها للدراري كاملين اللي معاك تما. حيت الحراق شنو كان كيدير؟ باش ما كيبقاش يدوي مع كل واحد بوحدو، يشوف مثلا درب غاديين فيه سبعة الناس ولا ثمانية ولا ستة ولا هادي، هذاك اللي كان مشى عنده النوبة الاولى وكان دوا معاه زعما وقاد معاه، هو اللي تيبقى مكلف بالدراري كاملين، فهمتوا؟ يعني هو تيقول لي: انا الا كانت شي حاجة راه غنقولها لك انت وانت قولها للدراري. هذاك الشيء اللي دار، قال لي: قول علم الدراري كاملين. صافي، بدا كيقول لهم ديك الساعة الدراري: راه خونا راه عيط كدا، هذه الغربة تنادي، صافي راه غنمشيو غدا غنطلعوا ناري. وبنادم راك عارفين فرحانين، وانا الدراري كنت بارك كنت كنسمع بحال ما هكاك. عاوتاني ما كذبش عليكم باش حسيت العافية شعلات ليا في قلبي ديك الساعه. كيفاش هو كلشي غيمشي عاوتاني لاوروبا؟ وهادي صحابي الاولين مشاو، ودابا عاوتاني هاد صحابي هادو كاملين غيمشيو، وكان واحد جوج صحابي عاوتاني تما، يعني الروح بالروح، فهمتوا؟ ما نموت معاهم وتا هما يموتوا معايا، وعزازين عليا بزاف وعزازين حتى على الوالده. حتى هما كانوا غاديين الدراري. او شنو غندير؟ ما شنو غندير؟ الدراري كلشي غادي، كيفاش ال plan؟ غندورها في راسي، قلت شنو غندير؟ ما شنو غندير؟ بقيت مريحين هاد الساعه، كل اللي بغى يمشي كله فين مشى، اللي باغي يمشي للحمام، اللي باغي يمشي يحسن، اللي مشى لدارهم كيجمع في الحوايج، كل واحد شنو مشى كيدير الدراري. بقينا حنا باركين واحد الربعه هادو اللي ما كناش مخلصين الحراق، ما عاطين والو، ما غاديينش حنايا. وواحد فينا في هاد الربعه هادو كان راجع refoulé، وهو اللي كان كيضرب لينا الجيتار. مسكين كيبان ليا بقى مريح، سمع حتى هو بحال ما كان يدير هذيك، هاشاد الجيتار ديالو داير هذيك ها تيخمام. صافي هو ينوض، قالنا الدراري تهلاو، في حالته لدارهم. حسيت بيه حتى هو مسكين، حتى انا ربي اللي كان عالم بيا في ديك اللحظه. شنو غندير الدراري؟ اش مريح، نقول دابا شنو غندير دابا؟ شنو هو ال plan؟ واش نخمام بحال ما نكذبش عليكم، طاحت عليا واحد الفكره، ربي ما فهمتش كيفاش طاحت لي، بحال ربي صيفطها ليا في ديك اللحظه. المهم طاحت لي واحد الفكره، قلت لهم الدراري، قلت لهم راه كاين واحد ال plan، قلت لهم راه نقدروا نجربوه، الا صدق لينا راه نقدروا نمشيو معاهم. قالوا لي: شنو هو؟ قلت لهم الدراري دابا ما غنقول لكم والو، خليو بعدا نمشي نزكي مع الدراري اللي معنيين بالامر، ولا كان ديك الساعة شي حاجة راه غنجي نقولها لكم. قالوا لي صافي. قلت لهم تسناو هنا راني جاي. مشيت عند الدراري، صونيت هذوك جوج دراري صحابي، الدراري تقريبا كاملين راه كانوا صحابي هذوك اللي كانوا غاديين تما، ولكن جوج اللي كنثيق فيهم وراه اي واحد غيفهمني، يعني ملي تيكون عندك شي فرده ديالك حارة وتكون يعني تموت معاه ويموت معاك. مشيت عند جوج، مشيت عند الاول، عيطت ليه: الو فلان، فينك؟ قال لي: انا في الدار كنجمع في الحوايج. قلت له: جاي عندك دابا. جيت مشيت لعندو، نزل لعندي: فينا فلان؟ فينا فلان؟ قلت لي: شوف، قلت لي راه باغي ندير واحد ال plan، قلت لي انت راك عارفني، راه ربي اللي عالم، راه ما عنديش فلوس وكذا وهادي، باش راه دويت مع خونا، راه في اخبارك كلشي، راه ما بغاش وهادي. قلت له: انت راك عارفني، انا راه باغي نمشي. هو يقول لي: مسكين، انا راه ما كرهتكش تمشي معانا اصاحبي. قال لي: شنو هو دابا المطلوب مني؟ قلت له: راه بغيتك دير معايا، قلت لي ان شاء الله نهار تكونوا غاديين، قلت لي غتطلق لي ال localisation ديالك في واتساب. الدراري راكم عارفين ال plan ديالك كيفاش داير. قال لي: صافي على مولانا. جات في هادي، قال لي: نطلق لك اللصقات راه مزيانه تمشي معانا. قلت ليه: صافي الله يحفظك ليك. قلت لي: سير دابا جمع حويجاتك. مشيت عيطت للدري الاخر، فهمتوا؟ خفت انا هذا اللي يطفى ليه التليفون ولا طرا شي حاجة يعيق به الاخر ولا شي حاجه. المهم يكونوا جوج، العاقب واحد ولا طفى ليه التليفون ولا هادي، المهم نلقاو باش نكاليو بالاخر. مشيت عند الدري صاحبي الاخر، قلت ليه: فلان، راه شنو كاين وها شنو كاين، راه باغي دير معايا المزيان، طلق لي ال GPS، راه دويت مع فلان الاخر راه قال لي. قلت لي انا راه خفت لا يطفى لي التليفون ولا يوقع شي plan ولا يعيق به ولا يشوفوا الاخر ولا هادي، المهم يكونوا جوج. قلت له: واش دير معايا انت؟ قال لي: انا معاك عشيري. قال لي: سير اللهم يسر. صافي فرحت الدراري ديك الساعه. مشيت رجعت عند هذوك جوج دراري، قلت لهم دراري، قلت لهم راه تيسرت الامور، دويت مع الدراري، وهاجي دابا نعاود لكم ال plan. ودابا هاد جوج دراري اللي قلت لكم بقاو تمايا وبقينا حنا ثلاثه، واحد فيهم اللي عشيري، اما الاخر غير كان كيريح معنا في ذاك المجمع، حتى هو الدريب الدراري الاخرين اللي مشاو، منهم هذاك الدري اللي عنده الجيتار. المهم مع كان هو مسكين باغي يمشي للغربه وكان مريح معنا وكذا وهادي، صافي يعني قلتها لهم بجوج، يعني كاملين غنمشيو بثلاثة زعما. الدراري راه شنو كاين وشنو كاين، دويت مع واحد الدراري صحابي، راه قلت لهم طلقوا لينا ال GPS في واتساب وهادي، وراه غيطلقوا لينا وحنا غنبقاو تابعينهم حتى غنوقفوا عليهم في الباتيران، نتسلتوا ليهم وغنطلعوا معاهم. قال لي: هذه فكرة مزيانه، كيفاش طاحت عليك هذيك؟ قلت ليه المهم، قلت ليه نقضيو الغرض تصدق لينا. وانا ما نكذبش عليكم الدراري، في ديك الوقيته نقول لكم ديك 5% اللي كنت كنقول راه تقدر تصدق، و95% انا راه غير باغي نطلع مع الدراري العريش، فهمتوا؟ يعني تنقول منها نتوادع معاهم ومنها لا الا ما صدقاتش لينا ولا شي حاجه، يعني صافي منها توادع مع الدراري ومنها تشوف العريش كي دايرة ما عمرك طلعت ليها، ومنها نيت نشوف الحراق ندوي معاه على حساب المرة الجايه، نقول لي راه المرة الجاية فاش بغيت تطلع عاوتاني الدراري راه غنكونوا معاهم ان شاء الله، راه انا غنمشي نبدا نوجد الفلوس. هادشي اللي كنت مداير في بالي. تفاهمت مع دوك جوج دراري، زقينا امور، صافي واحد حتى هو الاخر هذاك اللي قلت لكم ما كانش صاحبي، حتى هو قالنا انا غنمشي انا نجمع حوايجي واللعيبات وغدا ان شاء الله نطلعوا معاهم. قلت لي: سير اللهم يسر. مشى، بقيت انا وديك الدري صاحبي تنتقلبوا ديك الليلة كامله، ما جاناش النعاس، تندورو تندورو تنخطو تنبلاني، والو الدراري. ضربات ديك 4 بحال ما هكاك ولا 5 الصباح. قلت لي فلان سير نعس، واخا ساعتين ولا 3، 8 ولا 8:30 نتلاقى. مشى لدارو، مشى هو، مشيت للدار دوشت نعست الدراري. كنفيق الصباح كنلقى الوالدة باركه. ما نكذبش عليكم الدراري، هاد اللحظة هادي كانت بالنسبة لي حاسمه، حيت ما كنتش. كنتش عارف انا بلي راه نقدر نمشي ولا لا، فهمتوا؟ انا راه كنت خططت لكل شيء ونسيت الوالده، وحتى الغد اللي فاش غنشوفها باركه راه ما كنتش غنمشي بلا ما ندوي معاها، ولكن بحال كنت ناسيها حيت كنت كنقول واحد 80% ما تخلينيش نمشي، يعني بحال نعيش الحلم غير واحد المدة واخا لو غير قصيره، فهمتوا؟ مشيت عند الوالده لقيتها باركه، مشيت ريحت على ركابيه، بركت حداها على ركابيها بحال ما هكا. قلت لها الوالده، مع انا déjà قايل ليها راه بلي راكي عارفه فلان وفلان، مع هي عارفاهم صحابي وعزازين عليها بزاف، كيدخلوا يريحوا معايا في الدار وكلشي. قالت لي امل، قلت لها راك عارفاهم راه عاطي العربون الحراق وراه غيمشيو ان شاء الله يحرقوا هذه. قالت لي اه، قلت لها راه عيط لهم الحراق البارح بالليل وراه اليوم غاديين ان شاء الله. مسكينه راه ملي قلتها ليها حتى هي حسات بيا، فهمتوا الدراري؟ اش غنقول لكم، بحال عينها غرغروها الدراري وتملكات راسها، حبسات راسها. تقول لي اش غنقول لك اولدي؟ قالت لي بغيتك انت تمشي وربي يسهل عليك، ولكن راه الله غالب. قالت لي ما عنديش باش نعاونك يعني بفلوس نكمل لك ولادي باش نمشي. الوالده قلت لها انا راه ما باغيك تكملي لي فلوس لا والو، قلت لها انا راه بغيت غير نقول لك واحد الاقتراح، قلت لها الا بان لك فيه قولي لي الله يسر، ما بانش لك فيه راني غنبقى بارك حداك. قلت لها وانت عارفه هنايا، وفعلا هذيك الوقيته الدراري ما كنت ما خدام ما والو، غير مريح يعني، وكنقول المستقبل ديالي ما كانش كيبان لي في البلاد صراحة الدراري باش ما نكذبش عليكم. وهي كانت عارفه هذا الشيء هذا وكانت كتشوفو، يعني كتشوفني ضايع يعني، وقريت ماشي ما قريتش الدراري والو، لا خدمة لا تتخدم خدمة تتخلص قليل، ما تتصبرش، تتخرج تتبقى جالس عاوتاني بالشهوره، قلب عاوتاني على راسك. المهم قلت لها راه شنو كاين وشنو كاين، قلت لها راه باغي نطلع مع الدراري، قلت لها راه دويت مع فلان وفلان، قلت لها راه غيطلقوا لي ال GPS، قلت لها راه غنمشي انا كنتسلت وكذا وهادي، راه لا وصلت راه ان شاء الله راه غنطلع معاهم وغنمشي معاهم، ما وصلتش راه انا نتوادع معاهم الوالده، قلت لها وندوز معاهم ديك يومين ولا 3 ايام في العريش ونجي. شنو بالك؟ مسكينه بقات كتشوف فيا بحال ما هكا وتقول لي، قالت لي سير الله يسهل عليك اولدي، قالت لي ما نوقفش لك في رزقك، قالت لي فهمتوا؟ يعني هي كانت عارفاني من 2015 الدراري وانا باغي نجي، وحبساتني جوج المرات وما رديتهاش لها في وجهها، يعني صافي شافني يعني ريحت الارض، وكانت كتشوفني غادي وتنكبر الدراري، يعني هي شحال قدا غتبقى عايشه ليا. وكيف قلت لكم يعني ما عندي لا خويا لا اختي، راه لا مشات حتى قطعتني هي، راه بقيت بوحدي الدراري، فهمت؟ يعني الوالد حتى هو كان توفى الله يرحمه في 2016. المهم قالت لي سير ولدي، قالت لي الله يسهل عليك، قالت لي والله ما نوقف لك في طريقك هذه المرة هذه. قلت لها واش متاكدة الوالده؟ قالت لي متاكدة 100%. صافي شديت هاد الدراري، ما نكذبش عليكم حسيت بفرحة وخلعه وكل شيء، فهمتوا؟ نتبس لها على راسها، وما نكذبش عليكم في ديك اللحظة اقسم بالله بحال حسيت بها سبحان الله راه غتيسر صافي بالطريقة اللي قالتها ليا وداك الاحساس اللي حسيته في ديك اللحظة، صافي وليت كنقول راه غنوصلوا ان شاء الله. خرجت الدراري مشيت عند هذوك الجوج كنا مدايرين في واحد البلاصة نتلاقاو فيها، تلاقينا تمينا غاديين، وانا نتفكر هذاك الدري ديال الكيتار البارح حتى هو كان عزيز عليا الدراري، ومرجعينو مسكين refoulé وبقى فيا بزاف، فهمتوا؟ والطريقة اللي مشى بها البارح هو هاز كيتار وهادي راه بحال شي فيلم، اقسم بالله ما نعرفش كيفاش نعاودها لكم الدراري، ولكن انا اللي شفتها هو اللي ما عرفتش كيفاش غنقولها لكم الدراري. المهم قلت لكم بقى فيا الدراري وقريت، حيت كنا مدايرين بيناتنا الدراري ما نقولوا حتى شي واحد، تبقى بيناتنا صافي، عندك شي واحد يقول لشي واحد هادي، وانا اللي كنت مول الفكرة. المهم قلت لهم راني جاي الدراري، راه نسيت واحد اللعيبة راني جاي، خليتهم كيتسناو تمايا، شديت هاد ديك مشيت لدار الدري، كندق عليه كيخرج لعندي باه، السلام عليكم. وعليكم السلام، كاين فلان؟ قال لي لا راه مشى للحانوت يجيب شي سخره. قلت لي صافي عمي، خرجت الدار مع الدورة باقي نمشي نقلب عليه، كيبان لي جاي هذا الخبز، فلان فين هاني بخير؟ قلت لي شوف، قلت لي راه درنا واحد ال plan وراه غنمشيو، وراه حنا دابا 3 وراه حتى كنا غنمشيو وتفكرتك، الا بغيتي تمشي معنا حتى انت مرحبا بك. قال لي شنو هو؟ قلت لي شنو كاين شنو كاين شنو كاين كاين. وعنقني قال لي الله يحفظك اخويا خالد ملي فكرتي فيا وكذا وهادي، قال لي نمشيو ونجربوا اخويا على الله، صدق لينا. قال لي راك عارف اخويا راجع refoulé وهادي وراه حاقد وصابر مسكين. قلت لي صافي على مولانا سير اخويا، قلت لي جمعت حتى شكارتك بالزربه راه الدراري كيتسناو. مشى مسكين حتى هو هز سروال، هز تبديله وحده اللي لقاها تما هزها صافي غير باش يبدل ان شاء الله الا وصلنا لتما ولا هادي. وتمينا غادي نعيط لمو، ما كانش عنده حتى ريال ديك الساعة، عيط لمو كان مخلي عندها شي 700 درهم، قال لها الوالدة، قال لها راني غادي طالع للعريش واحد اليومين ولا هادي 3 ايام مع الدراري، راه محتاجه ديك 700 درهم، صيفطها ليا عرفت وافاكاش ولا ويسترن يونيون ما عرفتش فاش صيفطاتها لي بالضبط. المهم صيفطات ليه الفلوس، مشينا هذوك جوج دراري كيتسناو فينا، مع جينا حنايا بجوج انا والاخر، جبت ليهم الاخر معايا، هذاك الرابع اللي قلت لكم ما صاحبي ما والو، قلت لكم غير ولد دريبت الاخرين وولد دريبت هاد خونا اللي جبت الرابع اللي عنده الكيتاره. كانوا معايا بقى كيدير واحد الشوفات وهادي بحال ما حملنيش، درت هاد ال plan هذا جبت واحد اخر وهادي، وبحال ما حملش هذاك ولد دربهم حتى هو نديوه معانا ولادي باغي يمشي على الراس. وهاد خونا هذا انا نعاود لكم عليه راه ميكروب شلا plan دار معايا، ولكن ما صادي لانطيف القصة في القدام الدراري. ما علينا، قلت لكم الدراري تمينا غاديين بربعه، خونا كيخنزر وهادي، قلت ليه في خاطري عاوده لامك ما بغيتيش دابا رجع بحالاتك انت. مشينا الدراري ركبنا شدينا الطاكسي، هبطنا للمحطه وغاديين، زعما راه تعطلنا بساعتين على الدراري ولا الدرب وهادي، باش ما نمشيوش معاهم في نفس الكار ويحصلونا. طلعنا للكار لقيناهم كاملين مريحين تمايا. اوات نتوما غاديين، كيفاش ال plan هادي؟ حنا نبداو عليهم، ولا راه طالعين ندوزو معاكم هاد اليومين ولا 3 ايام هادي ونتوادعوا معاكم وصافي، ونيت ندويو مع الحراق على حساب المرة الجايه. راه كاينين شي وحدين الدراري راه ولاد دربكم، وراه كيبين لك الوجه الزوين وما عرفت شنو، والله ما يبغي لك الخير. كيقول دابا انا غادي مخلص مليون ونص وهذا غيمشي زعما سالت فابور، كي دار لها مريقل زعما. والله لا مشيتي، واخا يعرف يعيط للحراق ولا يصيفط ليه message بتخبيه ويقول ليه راه كاينين شي وحدين باغيين يسلتوا هادي، دير بالك. المهم حنا ما حلبناهم، ما قلنا لهم والو. الدراري الاخبار كاينين في راس دوك الجوج اللي غيطلقوا معنا ال GPS، اما شي الاخرين كاملين ثبتناهم الدراري باللي راه غاديين معاكم ضاربين دويره تمايا، ندوز هذوك اليومين ولا 3 ايام معاكم وغنرجعوا في حالاتنا. مشينا الدراري غاديين في الكار، وصلنا لتمايا النهار الاول، وهذاك خونا اللي قلت لكم غادي مخنزر وغادي كدا، ما حملناش، جبنا داك الرابع. والله الدراري ما غادي بشي ريال، حنا اللي خلصنا عليه الكار، حنا اللي كنوكلوه تمايا وخلصنا عليه لوطيل معانا وخلصين عليه كلشي. ومن الفوق راني جايكم من البلانات اللي كيدير. ما علينا، دوزنا النهار الاول الدراري، كنا كنمشيو كنريحوا في واحد القهوه. راه الدراري ديال العرايش ولا اللي قرابين للعرايش ولا اللي فايتين مشاو لا غيعرفوا، راه كاين واحد القهاوي تيكونوا في جنب البحر، تيكونوا بحال الزنقة هي، كيكونوا قهاوي على برا، وتقدر تدخل عندهم للدار وكتطلع على السطح ويحط لك القهوة ديالك ولا اتاي ولا داكشي اللي طلبتي في السطح عندهم تمايا، ولا بغيتي تكيف تكيف تمايا في السطح. كنا كنطلعوا لدوك السطوحه كنتكيفوا تما، وهذاك خاينا عشرنا مع واحد الدري ولد واحد المراة تمايا مولات القهوه. تما كنا كنبغيو نتقداو شي حاجة ديال الكمايه ولا هذه بيناتنا حنا الدراري، كنعطيه هو الفلوس، ندبروا عليه 100 ريال افرانك زايدة ليه هو، تنقول له سير تقدى لنا، جيب لنا كذا، جيب لنا كذا. دوزنا النهار الاول الدراري، النهار الثاني، النهار الثالث. النهار الثاني بالليل كيعيط لهم خونا تيقول لهم غدا ان شاء الله مع 4 العشية نلقاكم كتسناوني بلاصة فلان فلانيه مع 4، ب4، ب4 جيو. صافي خوتنا الغد ليه، صافي هذيك الساعة حتى هما مشاو بداو كيوجدوا كيقادوا. اللي كان باقي مخلص شي حاجة زايدة في لوطيل مشى كيقول مالين لوطيل زعما صافي ردوا لي فلوس وهادي، حيت كاين اللي كان مخلص سيمانه، كاين اللي كان مخلص 5 ايام. صافي بنادم بدا تيوجد، حنا شنو غنديروا، ما شنو غنديروا. انا ما كذبش عليكم الدراري، ديك الليلة صافي عاوتاني النعاس هرب لي، طار مني انا وواحد الدري هذاك مول الكيتار. ما علينا، هذاك خونا مول الكيتار حتى هو كان حربي شويه، مدوز هو اوروبا وهادي، كان مرجل شويه، فرسو بوحدو. الدراري الاخرين كانوا دراوش فهمتوا، ما عندهم لا مع صداع لا مع مشاكل لا والو، هادو خليتهم à part، ما كاينلاش ندخلهم في هاد المشاكل. جريت هاد مول الكيتار هذا تا هو، قلت لي فلان، قلت لي دابا شنو غنديروا مع خوتنا غدا؟ غدا لحظة الحس، اشنو بالك؟ حنا على بالنا بلي راه غنخرجوا من العريش، فهمتوا؟ الخرجه الاولى اللي كانوا خرجوا منها الدراري كنخرجوا من العريش، يعني غير من تما البحر ديال العريش من شي بلاصة. حنا هذيك ديال هذيك اين بلاصة بغينا نعرفوها بال GPS اللي غيطلقوا لينا الدراري. صافي هاد الدراري قلت لكم، قلت لخونا شنو غنديروا دابا، شنو غنديروا؟ قال لي راه خصنا، قلت له انا راه غنعيط على اللاص. قلت له واش انت معايا؟ قال لي انا معاك عشيري، اللي درتي انا معاك. قلت لي سير على الله. الغد ليه فقنا مع الصباح، مشينا لهذيك القهوة اللي كنا كنريحوا فيها، مشينا عند هذاك خونا، قلت لي فلان، قلت لي واش كتعرف شي واحد كيبيع الفانيد، الاقراص المهلوسه الدراري؟ قال لي كاين موجود. قلت لك سير جيب لنا جوج صمطات. انا وخونا صمطه صمطه، يلا بغى يمشي، قلت ليه جيب بلاتي قبل ما تمشي، قلت ليه واش كاين شي واحد كيبيع هنايا ملاسات؟ راكم عارفين هما الدراري بلا ما نقولوا سميتهم، موس كبير قداك. قال لي كاين. قلت ليه شحال كيتباعوا؟ قال لي ب 1000 ريال. جبت ليه 70 درهم، قلت ليه كجيب لي وحده، 20 درهم ديالك وجيب لي وحده. قال لي مرحبا اخي. مشى نص ساعة وهو يجي جايب لنا اللعيبه، جايب لنا الفانيد، جايب لنا كلشي. خديناهم مشينا لواحد البلاصة كلينا داكشي، شي الاخر خبيناه. ضربات 4 العشيه. انا ما كذبش عليكم، من ديك اللحظة صافي راه وليت مرفوع على الدراري، ما عارفه شنو تندير، ولكن اي حاجة نقدر نديرها معاك، فهمت؟ بحال تقول الباطونه ديال الخوف طفيتيها صافي، يا غنمشيو كاملين يا ما غيمشي حتى شي واحد. هذه هي الفكرة اللي كانت عندنا في ديك الوقيته الدراري. صافي قلت لكم مشينا، بداو كينزلوا بالربعه بالربعه في الدراري، كيطلعوا مع الطوموبيل، كيمشي كيضرب بهم دويره، كيجي كيحط ليهم، كيحطوا ليه الفلوس، الكماله ديال الفلوس مليون ونص، كيجي كينزلهم، كيركبوا ربعه اخرين، كيضرب بهم دويره، كيكملوا ليه الفلوس، كيمشيو. كملهم كاملين، 80 واحد اللي كانت غادا في الباطيرات الدراري، 80 واحد بالحساب. صافي كملهم كاملين، قال لهم 6 العشية لقاكم كتسناوني هنايا. 6 العشية فعلا صيفط لهم واحد خونا جا عندهم فورغونيطه كبيره، هزهم كاملين وتما غادي بهم. سمعنا ديك 6 العشية تنقول او فين غيديهم دابا 6 العشيه؟ normalement خاصها الليل، فهمتوا؟ حتى ديك 1 2 الليل عاد يدير معاهم شي بلاصة ولا. صافي قلت لك حنا ما فهمنا والو الدراري. قلت لك تما وغاديين بالفورغونيطه وصحابي طالقين ليا GPS في الواتساب، وغادي تنشوفهم فين غاديين، وتيبان تتبان لي النقطة غادا وتتبعد. ناري واش هاد الملاوي هذا كي غنديروا ليها؟ ما فهمنا والو. ندور بحال ما الدراري، كيبان لنا واحد triporteur دايز. قلت لي خويا الله يحفظك، قلت لي غادي نيشان توصلنا معاك. كنا تلاحوا، طلعنا حنايا بربعه معاه تما غادي بينا. سبحان الله العظيم، والله الدراري لا الا غادي تابع النقطه، سبحان الله غادا دارت مع واحد الدورة ويقول لنا، قالنا واش غادي، قالنا راه غندور من هنا الدراري، واش نتوما غادي نيشان؟ وحنا نقولوا لها دوره دورت، حنا غاديين من تمايا، معنا غادي تابع النقطة كنشوفوا فين غادا. بحال ربي صيفطوا لينا الدراري. ركبنا مع تمينا غادي النقطة ويجبان لنا وقفات في واحد البلاصة قبل ما نوصلوا للنقطة بديك 200 متر 300 متر. قلنا لي صافي هنايا اخويا الله يحفظك، نزلنا تمايا، بقينا مخبيين واحد الشجرة وكنشوفوا في الطوموبيل راه وقفات. دابا باش نحطكم في امر واقع وتفهموني، دابا هذيك الطريق هاي راه طويله، شارع chantier، ولكن من هنايا راه غير الخلا الدراري. التراب حمري، ومن هنا كذلك غير دخلوا التراب حمري، وكاينه واحد القهوة مفروزه لهيك تبان لك بحال كتقولوا شي فيرما وفيها قهوه، يعني كيديروها ما عرفتش واش بحال باحه الاستراحة ولا ما عرفتش. بالنسبة لي تيكونوا جايين ديك الطريق ولا هادي، اللي بغيت قهوة كيدوز لها بالطوموبيله تمايا. المهم ريحوا فيها تمايا، كاين فيها شي حاجة ولا ما عرفتش. المهم ريحوا فيها، حنا جارين معاهم من البعيد ورا واحد الشجره. واحد اللحظة نسينا راسنا الدراري وبقينا شادين التليفونات وتندويو بحال ما هكا. الحراق مالو حطهم تمايا وركب في طوموبيلته، وتما جاي راجع جاي من تمايا. المجي اللي جاي ويشوفنا حنايا واقفين تما هازين شكاير، باينين حراق هازين شكايرنا واقفين بربعه تما وصافي باينين. اشنو غيدير؟ غيعيط لخونا الاخر اللي سايق الفورغونيطه، غيقول لي فلان هز الدراري دابا وسير بهم دابا للبلاصه المعلومه. والبلاصه المعلومة الدراري فين كانت؟ في مولاي بوسلهام. كان غيخرجهم من مولاي بوسلهام، يعني 35 كيلومتر اللي بعيدة على ديك البلاصة اللي حنا فيها العريش. ناري، والخرجه الاولى اللي كنخرج الدراري كنخرجهم من العريش. شوف سبحان الله العظيم، بحال بدات كتعكس لينا، قلنا صافي يعني هذه هي النهايه، هذيك ديال this is the end شفناها في ديك اللحظة على المباشر. الدراري نشوفوا عاوتاني خونا ركب الدراري، ديمارا الفورغونيطه، جا طلعها، داز من حدانا تا هو عافط غادي. وهذيك الطريق كيف قلت لكم الدراري راه غير الخلا من هنا والخلا من هنايا، وطريق اللي كاينه وحده، ما كايناش شي حاجة اخرى. دايرين كنشوفوا فيه بحال ما هكا الدراري، وكنتاملوا كيفاش دابا غنتبعوه، صافي هرب علينا. قسما بالله هاد الاخوان الا في واحد اللحظة راه كندور راسي بحال ما هكا، كيبان لي triporteur قرب لحدانا جاي. هذاك triporteur كيفاش جا، منين جا، والله ما عرفت. راه شي 10 ثواني ولا 15 ثانية كداير كنشوف اللور، ما كان حتى شي حاجه، والطريق طويله، فهمتي؟ يعني واخا مثلا يكون غيجي من الليل خص يكون باقي بعيد علينا، هذا قرب لعندنا بزاف بحال تقول نبتاتو الارض. ما فهمتش اقسم بالله الا ذاك النهار ملي بداو كيطراو هاد الاحداث انا ما فهمت والو، ولكن راه تا وصلنا وريحت وبديت كنرجع في السينجا، لقيت بلي راه ربي كان كيسهل لينا في الطريق كامله، الطريق كاملة كان كيسهل لينا. عرفت فاش كتكون مكتب لك ربي توصل، راه والله واخا ما عرفتش شكون اللي يحبسك، والله حتى توصل اخويا. ثق فيا وثق في الله سبحانه وتعالى. ما علينا، قلت لك هذاك مول triporteur خويا الله يرحم الوالدين، قلت لي ما تحطناش حدا المحطة ديال الطاكسيات، وقلنا طلعوا. حيت مول triporteur الاول اللي كنا جايين معاه، الطريق اللي دزنا منها بانت لي واحد المحطة ديال الطاكسيات تما، بقيت عاقل عليها. قلتها للاخر، قال لي صافي ركبنا مول ال triporteur حطنا حدا المحطه. من زهرنا قلت لك هذيك المحطة داك النهار خاوي، دايرين اضراب ما خدامينش، وسولنا قال لك دايرين اضراب ما خدامينش. طاكسي واحد الدراري اللي كاين في واحد البلاصة بارك، يلا غادي يطلع الطاكسي ديالو واقيلا يديماري يمشي ولا ما عرفتش. قسما بالله مشيت لعندو كنجري، خويا خويا الله يرحم الوالدين، تبعوني الدراري. قلت لي خويا الله يرحم الوالدين، راه واحد الحراق راه عاطينو فلوسنا وراه غادي حارقين معاه، وراه كنا خارجين كندورو، وراه جا هو جمع الدراري ونسانا حنايا ومشاو. دابا راه عيطوا لنا الدراري قالوا لنا راه حنا غاديين وهادي وراه غيمشي لنا رزقنا، وها انت راه صيفطوا لنا الدراري localisation ديالنا ال GPS، راه خاصك توصلنا عنده الله يرحم لك الوالدين وكذا. وباغي نبوسوا ليه رجليه الدراري، راه ديالته في ديك اللحظة نبوسوها ليه، يدير معنا المزيان. وقلنا 300 درهم، انا باقي عندي 200 درهم الدراري. جبت هذيك 200 درهم قلت له والله اخويا الا هذه اللي عندنا، قسما بالله اللي عندنا. والدراري كاملين انا في بالي بلي حتى واحد ما بقات عنده شي ريال، فهمتي؟ انا اللي كانت باقي عندي ديك 200 درهم. انا جايكم نهضر على داك خونا، ما علينا. جبت لي ديك 200 درهم قلت له خويا راه والله حتى هي اللي عندنا الله يرحم الوالدين. قال لي صافي شده، قلنا طلع. عطيت لي التليفون قدامه في الطاكسي وتما غادي شاد تابع النقطه. وانا الدراري هادشي هذيك 200 درهم شكون ما صدقاتش لي هاد الخرجه هادي، والله فعلا والله ما بقاش عندي شي ريال. راه كنت غنرجع ما عرفتش كيفاش غنرجع من مولاي بوسلهام للعريش اللي 35 كيلومتر، غترجع على رجلك، وفاش توصل للعريش خاصك كيفاش ترجع لكازا عاوتاني، شقر ولا سلت ولا شوف كيفاش دير لها. ما علينا، قلت لك تبع لينا هذوك الطريق، وصل غادي تابع هذيك النقطة وحنا نبارك قدامه، الدراري باركين اللور، وانا تنقول ليه عفط عفط اخويا، هو غادي مسكين تا هو عافط، عطى اللي في قلبه داك الطاكسي، ومع تا هي جات غير في الخلا هذيك الطريق، غادي عافط تا هو غادي نتابعين ديك النقطه. ويشبان لنا النقطة في واحد اللحظة، ويشبان لنا وقفات في واحد القنت، وعاوتاني بواحد 100 متر و200 متر حتى 300 متر قبل نزلنا وقلنا صافي راه هما الدراري، انا راه ما خصنيش نبان الحراك وكذا وهادي، وراه تيكونوا العسكر. وحيت هذيك البلاصة اللي كانوا فيها هما الدراري قال لنا راه شي فيرما مع ديال شي واحد ما عرفت شنو هو، فيها بحال جنانات كبار ديال فيها الشجر ديال الليمون. قلنا راه الليمون هنايا، وفعلا كاين غير الليمون هنا والليمون من هنا. وتبغي نمشي مول الطاكسي وقلنا راه البحر بقى على جيتكم هنا من التحت. انا ملي شو هاد النقطة هادي الدراري عاوناتنا بزاف، جابوا demi-tour مشى في حالاتو. انا كنشوف النقطة كتبان لي من الفوق النقطة ماشي من التحت فين كاين جهة البحر. وديك الساعة نقول لكم ضربات شي 7 العشيه، 8 العشيه، تبان لنا النقطة الفوق الدراري. اش نزلنا لتحت، بعدنا على كنا بعاد على 200 متر ولا 300 متر هكا، مثلا النقطة كانت هنا كنا حنا هنا، هبطنا مثلا واحد 200 متر من جهة البحر من التحت، ومشينا ليها من هاد الجهة هادي ولينا معاهم بحال ما هكا. علاش؟ حيت البحر قال لنا خونا راه كاين من التحت، وانا فكرت قلت يعني راه غيكونوا هابطين، ملي غيبغيو يمشيو ضروري غيهبطوا من تما، حيت البحر كاين هنايا، يعني راه مخبينهم في شي بيت ولا في شي بلاصة مخبيين تما الحراك. وفعلا الدراري بقينا مريحين تما تحت واحد الشجيره مخبين، اربعة الناس قلت لك مكونين، وهذيك البلاصة فيها العسكر، يمكن الحراق كيشري الطريق ولا ما عرفت شنو هو، ولكن راه مشاو تحصلوك في دوك الجنانات غتاكل الماكلة الطبل الظهر كيردوه لك رطب من كرشك. والله. خوتي لا من 8 حتى لشي 1:30 ديال الليل لهذاك الجنان متكيين في بلاصتنا بحال ما هكا مخبين. والله يا الدراري ما تحرك فينا شي واحد. البوله حاشاكم كيبغي يبول شي واحد بحال ما هكا كيهبط حوايجو كيبول بحال ما هكا باه صافي، وكيدور عاوتاني ريح في جهة اخرى باش ما يتكاش على بولتو ولا ريح على بولتو ولا هادي. بحال ما هكا كاملين الدراري بربعه مريحين ومكونين. انايا وهذاك الدري اللي كيضرب الجيتار كنا واكلين ثمطه الواحد. انا ما نكذبش عليكم الدراري، من ديك 7 ولا 8 ل2 ولا 1:30 والله ما عقلت على كيفاش داز. واحد اللحظة مع ديك الطريق راك اللي باركين فيها حنايا راكم عارفين جنانات وكاين الشجر، يعني في الارض شنو غيكون؟ راه كاين غير الحمري التراب وكاين الورق ديال الشجر طايح تمايا على الارض وديال الليمون. واحد اللحظة كنبدا نسمع خش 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 خش، بنادم جاي كيتمشى وكيعفط على داك الورق وهذاك الشيء، كتسمع خش خش خش، كتسمع فيها جاي كتقرب حدانا، جاي كتقرب حدانا. واحد اللحظة كيبداو يدوزوا من حدانا بحال ما هكا، جايين جوج هادو اللي خدامين مع الحراق، كيكونوا اربعة هما، جوج من القدام وجوج من اللور، والحراقات تيكونوا دايرينهم وسطهم وعاطينهم هازين l'essence وهازين اللعيبات، وهذوك خوتنا تيكونوا هازين زراوط غاديين غير مقيدين خوتنا وغادي مدوزينهم. مع دازوا من حدانا سبحان الله العظيم، دازوا من حدانا، حنا راه متكين هنايا ما بيناتنا حتى مترو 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 بحال ما هكاك تقريبا باش دازوا من حدانا. كنسمع بنادم خش من حدايا بحال ما هكا، ونبدا نوض بنادم دخل دخل دخل، دخلوا هذوك الثلاثة بحال ما هكا. انا هذاك الرابع يلا غنوض انايا نايض ثقيل وداير القب électrique كيبان كيبري، يلا غنوض بحال ما هكا باغي ندخل، هو يشوفني واحد من دوك الجوج اللي تيكونوا اللور هازين زراوط خدامين مع خونا ويضرب عليا البيت بحال ما هكا، قال لي ديك إيه، وانا نحيد القب بحال ما هكا، وانا راه عيني الدراري راه مقلوبين، ربي اللي عالم بيا. شفت شي بحال ما هكا، درت لها ديك القب بحال ما هكا وهبطت ايدي وانا نهز الجاكيطه بحال ما هكا، ويدير فيا ديك القب في الاول قال لي انت ما عادش دار فيا القب، شافني حيدت القب وهو يهبط بال pull بحال ما هكا ويتبان ليه اللعيبة كتبري، وقال لي لا لا ماشي انت صافي، ويدير راسو راه كيدور بال pull بحال ما هكا ويطفي ال pull صافي، ويجمع عاوتاني ولات كتبان الظلمة اللي حداك ما تشوف، كتسمع الصوت وصافي. ديك الساعة تخشيت انايا وسط هذيك 80 واحد، حيدت ديك الجاكيطه اللي كانت مورقاني ولا هذه لحتها، حيدت هذيك اللعيبة اللي كتهز هي للطوارئ، حنا ما كناش عارفين راه غتيسر بحال ما هكا الدراري، لحتها حتى هي، وتميت غادي تنقلب على داك عشيري اللي كان طالق ليا ال GPS، فهمتوا؟ غادي تنقلب عليه لقيتو الدراري، اش غنقول لكم، لقيتو غادي هاز شكارتو بحال ما هكا تقطع، كان دايرة في ظهرو تقطعات ليه السماطي، ولا غادي هازه مسكين بحال ما هكا وغادي تيجري وهو غليظ، فهمتوا الدراري، غليظ شوية متقل وما قادش يجري ومعذب ديك الشكاره بحال ما هكا. جيت لعندو قلت ليه واش ايوب، قلت له انا غادي معاكم، قال لي خالد ويا، قال لي غادي مسكين هو يفرح ليا بحال ما هكا، بان لي مسكين بحال ما هكا معذب بشكارتو. قلت له هكاك دير شكارتي عندك، وكانت خفيفة شوية شكارتي، قلت لي دير عندك في ظهرك، قلت له راني شكارتك شديتها لي بحال ما هكا، وانا تما غادي كنجري معاه. طاح مسكين في واحد اللحظة تشبح مع الظلمة، راه ما كتشوفش شنو وراك، كتسمع راه كاين واد مثلا نقز تنقز غادي، واقسم بالله الدراري راه كتسمع نقز ولا كتبدا تحسبها بعد ديال الافلام كتحسبها، كتسمع بنادم راه طاح مثلا هنا ولا هادي، كتعرف راه كاين شي حاجة، كتحسبها راه توصل حداه خاصك تنقز، الظهر كتنقز، يا اما كتجي طيح يا اما كتلقى راسك راك جبتي عبار هي هذيك. الحمد لله انا ما طاحش ما والو، ولكن الاغلبية ديال الدراري تما طاحوا. اخوان كملنا وصلنا لواحد البلاصة بقينا مريحين، كتبان لي غير القمره الفوق، وانا راه ما عارفش، انا كنصحاب غنبقاو غاديين بحال ما هكاك غنخرجوا في البحر، وهي لا الدراري بحال كنا في شي جبل الفوق، راه كتبقى غادي بحال ما هكا والبحر راه بقى لتحت هو الرملة، راه كتبقى هابط في الجبال بحال ما هكا وسط هذوك الجبال عاد كتهبط للرمله. وصلونا لديك القنيته تمايا، قالوا لنا الدراري غيبقاو يهبطوا بال10 بال10 باش ما يكون لا صداع لا والو. بال10 بال10 جات ال10 ديالنا، غادي انا والدري عشيري هابطين بحال ما هكا، وهو مع متقل مسكين، وهذوك 8 ولاو فايتينا مع جوج حنا ومع 10 ولاو فايتينا، وانا ما بغيتش نسمح في عشيري ونخليه هو اللي يدير معايا مزيان باش وصلت وصافي. وكنقول شنو غندير ما شنو غندير دابا، وبقيت غادي حاضي معاه وتنقول ليه زيد اصاحبي بشوية، وخوتنا ولاو فايتينا وهما نزلوا مع واحد البلاصة وحنا نزلنا مع واحد البلاصة اخرى ماشي هي، وبقينا نازلين دوك الجبالات كاملين حتى وصلنا. مو حسن الاخوان طرا لنا مشكل في المايك ديال ال PC، غنكملوا غير بالمايك ديال التليفون. هادشي اللي الرملة كنديروا هذيك ها ما كنلقاو حتى شي واحد وما كاين لا باطيره لا عباد الله لا والو، déjà حنا راه قبل منا نزل بنادم، تقول او فينا هما خوتنا، عرفنا راسنا راه غلطنا، راه ماشي هي ديال الطريق اللي نزلوا منها. قلت ليه طلع صاحبي طلع ناري، حتى هو الهبطه وهابط مسخسخ فيها طالعه كي غندير معاه مسكين، طالع ودافع الدراري بحال دافع شي اركاب بحال ما هكاك، دافع طالعه الدراري وطالع انا وياه، وصلنا عاوتاني الفوق وحنا نتلاقاو مع 10 اخرين غاديين هابطين صافي. تخشينا وسط دوك ال10، هبطنا معاهم من الطريق اللي مشاو فيها الصحيحة، هبطنا للرمله لقينا الحراق، واحد خونا تيقول لهم برقنا في الرملة بحال ما هكا، وتيقول لنا شوف الدراري والباطيره راه هي كتبان لنا في البحر لداخل، ولكن راه ماشي في الماء على برا، راه لداخل. وصلنا راه باش كنوصلوا للباطيره انا في متر 76 كان كيوصل لي الماء لهنا باش وصلت للباطيره باش نطلع ليها. علينا تيقول لنا الدراري ما تخافوش، هذه راهي الباطيره، عاونوا بعضياتكم، طلعوا بعضياتكم كذا، هذه شرح لنا هذاك الشيء اللي خاصو يدار. بنادم ناض هاز شكارشو غادي كيجري صاحبي للماء، طلع العظيم الدراري الى جوج ديال الليل، وبنادم باغي يطلع الباطيره ما عاقلش على ديك. الوضعية ولا الليل والبرد وشنو كاين. غادي تنجريو داخلين الماء، هاز شكارتي انايا، درت هذيك هاله حتى الباطيره. خونا صاحبي هذاك الغليظ تبارك الله ما قالش يطلع، هزيناه طلعناه. شي دراري اخرين تا جينا عاوناهم هزيناهم، كانوا معنا دراري صغار ورجال كبار وعيالات، فهمتوا؟ يعني كانت مخلطه الدراري، يعني خاصك تعاون ضروري. بقينا كنعاونوا ما تيسر، طلعنا حتى حنايا. مشيت انايا مع كنقول لكم راه كتلقاو، مشيت ريحت في واحد ال coin ومع البرد مغطوس في الماء كامل تقريبا، راسي اللي ما كانش مغطوس الدراري. طلعت وباش ريحت في واحد القنت كنتسنى راسي نشف، درت هذيك ها وما انا واكل حتى كنسمع الباطيره ديال صافي تحركات غادا. هزيت راسي كنشوف بحال ما هكا، كتبان ليا كنشوف بعدا القمره الفوق، كنشوف في الساحل راه هو صافي غاديين وكنبعدوا عليه، وكل ما بعدنا عليه ما كيبقى يبان والو، كتبقى تبان غير الكحوليه. وحتى ديك البلاصة اللي كنا فيها اللي خرجنا منها ما فيهاش الضوا ولا شي حاجه، حيت ماشي مدينة ولا وسط المدينة ولا ديال اللي غيبانوا لك الضوا ولا هادي، وحتى الضوا ما بقى كيبانوا لك كيبان والو. صافي درت انا ديك ها وانا مغيب الدراري. ضرباتني الفيقه في نهار كنوض الشميشه طالعه، نهار زوين، الحياة جميله، وانا راه ناسي راسي راه غادي حارق الدراري مع كتلقاو فايق اول فيني انا، واش انا تنحلم واش انا كذا هادي. عاد بديت كنرجع ال mémoire، عرفت راسي راه جاي حارق الدراري، عرفت راسي جاي حارق. شفنا داك القرد ديال البحر ولا دور بديت والله الدراري لا خيوطه لا حشومه الدراري. الا كانت ساحرة لي شي وحده في البلاد ولا شي حاجه، والله اختي ما عندك ما تصوري، كلشي تلاح في البحر. ما علينا، بقيت كنلوح في داك الشيء وكنريح عاوتاني، كندير هذيك كنبقى مريح، كنسمع شوية ديال الغوات عاوتاني، بنادم تيغوت، تنوض عاوتاني تنبدا نغوت عليهم، واد الدراري واش نتوما تتغوتوا باغي تضاربوا وكذا، وديت نخسر في الهضرة وتنقول لهم واش حنا غاديين بنادم تيشوف في الموت وانتم تتغاوتوا، لبدوها صاحبي وخليونا غاديين صاحبي بغينا نوصلوا. وحنا الحراك النهار الاول راه قال لنا 17، ماشي لينا حنا، قال لهم هو حنا راه مشينا حاركين الدراري، ربعه الناس مشينا فابور، يعني كان كيقول لهم هما عندكم 17 ساعة ديال الطريق، حنا مدايرين في بالنا بلي راه 17 ساعة ديال الطريق غاديين بالماء والماكله ديال 17 ساعة ديال الطريق. قلت لك الغد ليه، قلت لك ضربات الليل عاوتاني ديال داك النهار، واش باقي ما وصلناش، وانا راه مع غادي كا وما ما عارفش الناس عاوتاني. تنوض عاوتاني تنلقاه الغد ليه طلعت الشمس عاوتاني، وواحد الشيري تما نتكي انا بحال ما هكا كنسمع في هذاك الشيري مول الكيتار، كنسمع فيه مضارب مع واحد تيتغوت هو وياه، وسمعت صوتو انايا ويضرب ديك الفيقه بحال ما هكا، كنلقاه مغوت واحد وهز سبعة النقشات والاخر حتى هو هز سبعة النقشات، وانا مضرب ربع عليهم وبديت كنخسر في الهضره، يا ربي تسمح لي الدراري في ديك الوقيته، ومعنا انا الكا وبرزطوا لي راسي، وبنادم غادي كيشوف في الموت وهما تيغوتوا. صافي انا بردت عشيري بحال ما هكا، والاخر بقى تينقر من تما، دارش خسرت معاه الهضرة حتى هو كذا هادي، بدا لي لا خويا وراه كذا وراه هو اللي جبدني وهادي، قلت له صافي، قلت له بردنا بردت انت يا صاحبي، هو سكت انت صافي، سكتناهم الدراري. واحد خونا اللي كان كيسطيني من خريبكا كان بارك فوق مني في واحد البلاصة، عاد تيشوفني بديت نوض نغوت، تيدير لي ولا الكازاوي ولا الكازاوي، ديما فين ما تنوض تلقاه فاتح شي joint، تيقول لي هاك تكيف هاك تكيف هاك صاحبي بردك بردك برد. تناخذ من عنده اللعيبة تنضرب نطره جوج نطرات ثلاثة نطرات، تنعاود نردو ليه، تندير ديك عاوتاني تنغيب الدراري. دازت 3 ايام، النهار الثالث وصلت فيه شي 7 العشية، صافي خونا طالع عليه في ال GPS باللي راه وصل للقاديس، صافي خونا طالع عليه باللي راه في ال GPS وصلنا للقاديس، ولكن كيشوف غير الضبابه هكا هكا، فين ما شاف كتبان لي غير الضبابه. هذيك النهار في هذيك العشية خرجت شي ضبابه، والدراري ما نكذبش عليكم الماء ما بقاش، الماكلة ما بقات، حتى شي حاجة ما بقاش، وصافي راه ولينا باغيين نوصلوا. شي كون زدنا نهار اخر بنادم غادا تسمع بنادم بدا كيموت عندنا تما، الله يستر. شنو اللي طرا الدراري؟ خونا قلنا ليه فلان كيفاش ال plan، قال لنا راه طالع عليه في GPS بلي راه واصلين للقاديس، ولكن راه ضاربه السحاب ضاربه الضبابه، راه ما تيبانش لنا فين نخرجوا زعما. وتيمشي تيقلب تيمشي شوية هكا تيشوف واش غتبان ولا هادي زعما، والو. تيعاود يعوج هكا تيزيد واحد شوية، والو. بقى كيدير بحال ما هكا الدراري تسال على l'essence، وقفات بينا الباطيره ناري لا plan. حنا ما عرفناش راه بلي سكتات لينا الباطيره رسالة l'essence، كنسحابو هو سكتها باش يشوف شنو غنديرو ال plan شنو غنديرو باش يمشي. واحد اللحظة ولينا تنقول له démarrer مشي، بدنا الظلمة بدات كطيح فهمتوا، و démarrer يلاه خلينا نمشيو. طيب قلنا الدراري راه رسلنا l'essence ناري، وبان اللون تخطف ليه في وجهه ولا احمر ناري، عرفنا القضية حماضه الدراري. وغير سمعوا الناس عندنا تما راه l'essence سالا، وخونا شافوا اللون اللي ولا اللي في وجهه، وزعما هو راه حراق وكيدي بنادم وريس. والله العظيم اخوتي اش غنقول لكم، ديك 84 كاملة الدراري صافي الخلعة، واحد الخلعة الدراري، بنادم تيغوت وبنادم ما عرف شنو باغي يدير وكذا، والباطيره ولات كدير بينا بحال ما هكا، وحنا تنغوتو شدوا الميل شدوا الميل شدوا الميل، وكيمشيو لهاد القنت كدير بينا عاوتاني ها لا سير القنت الاخر شد الميل شد الميل، كيمشي كلشي عاوتاني كدير بينا ديك. شحال حنا مضاربين معاها حتى قاديناها وازناها بيناتنا بحال ما كلشي مشى كلشي مشى هكا توازنات. وفي ديك اللحظة بالضبط الدراري اقسم لكم بالله الى شي 10 ثواني 15 ثانية بحال ما هكاك الاولى ما سهيت ما صافي. وليت كنشوف غير في عباد الله بحال ما هكا، بحال وليت كنشوف عباد الله بال replay، يعني بالعرض البطيء. كنشوف بنادم بحال ما هكا، وكل واحد كنشوف ليه الملامح ديال وجهه، كنحقق ليه في الملامح ديال وجهه. كيبان لي هذا كيبكي، هذا الخلعة اللي في وجهه مسكين كديره، وهذا حتى هو كيغوت، وهذه مسكينه تتغوت، وهذا الراجل مخلوع، والدراري الصغار تيبكيو. صافي وانا نسمع ما عرفت شكون اللي كان غوت في الدراري، وانا نتوقد. وهذيك التوقيده اللي غنتوقد فيها الدراري، اقسم لكم بالله الا الشريط ديال حياتي داز لي قدام عيني. نقول لكم عاوتاني شي 10 ثواني شفت فيها كلشي شريط ديال حياتي شفتو الدراري. والحاجة اللي بقيت مركز عليها بزاف هي الوالدة مسكينه. وليت كنقول في خاطري في ديك اللحظة، تنقول كنشوف في الوالدة بحال راه واقفة حدايا، وتنقول تندوي معاها، تنقول لها سمحي لي الوالدة خليتك بوحدك، يا ربي تسمح لي من الوالده، يا ربي تسمح لي من الوالده. وتنبكي في خاطري، فهمتوا؟ انا راه غتشوفني مباشره، انا راه كنبان لك بحال ما هكا راه سايم مصدوم، ولكن راه انا اللي كنشوف راسي في ديك اللحظة راه تنبكي من الداخل وتنطلب السماحة من الوالده. وشي حوايج يا ربي تسمح لي خايبين كديرهم دازوا لي من حدا عينيا، بحال كنقول لكم شفنا الموت في ديك اللحظة الدراري. صافي ولينا دايرين عند الحراك، تنقولوا لي وافلان ودابا دير لنا شي حل، عيط la marine يجيو عتقونا ولا هادي. وبدا كيقول لنا راني عندي وليدات الدراري، راني وليدات الا جاو راه غيديوني للحبس وهادي. قلنا لهم ما تخاف ما والو، راه ما كاينش اللي غيقول لهم شي حاجه، غير عيط لهم وجي ريح حدانا هنايا ودير راسك انت حراك معانا، اصلا حتى شي واحد ما تيدوي باللغة، راه غيجيو غيهزونا غيديونا وصافي. هو يوريك على شي لعيبة عنده في ال GPS كي détecter و عند la marine ولا ما عرفتش ال plan كيفاش كيخدم داكشي. المهم وراك على شي حاجة ولا دار دوز شي نمره في GPS، والله اعلم كيفاش دار ليها. من وراها بشي 7 دقائق 8 دقائق بحال ما هكاك الدراري، صافي طاح الظلمه، راه الظلمة طاحت، راه هذاك اللي حداك صافي مابقيناش كنشوفوه. كيبان لنا واحد الضواو جاي عندنا بحال ما جايين تيقربوا تيبريو بالازرق وبالحمر. صافي حنا نعرفوهم la marine، فرحنا الدراري وصافي. هاد الدراري عباد الله عاوتاني شافوا la marine جايين وبهذيك الفرحة وكذا وهادي. ال pater عاوتاني ولات كدير هذيك، بنادم ولا باغي يطلع هو الاول، زعما يجيو باش يعتقوه هو الاول. وال pater ولات كديرها وتا شد الميل شد الميل وتا شد الميل، زبر بمك الموت شفتيها حتى دابا عاد غتجي دير لنا بحال ما هكا. صافي دابا راه اللي طلع طارا غيعتقوك. اجي جاو هزونا، داروا لنا واحد اللعيبة للباطيره، بداو كيطلعوا في بنادم، مع اللي كيطلع كيمدوا ليه واحد بحال ليزاري تخطى وكذا وهادي على البرد. وصافي انا الدراري باقي معندك الشكاره ديال داك صاحبي الغليظ اللي قلت لكم، والله يا الدراري الا باقي معندك باقا معايا. طلعتها بحال ما هكا كنقلب عليه، كيبان ليا قلت ليه شكارتي راني شكارتي، قال لي ناري بقات في الباطيره. اسمح لي ودي الكلب في الشكاره ديالي اللي كتجيب فيها تبديله، كيجيب لك الحوايج الدراري ساردين. المهم هادي جاي لكم قدام شنو غيطرى، هذيك السبرديله يوم سارده ولابسها غتولي فيها واحد الرائحة زكيه، وفاش غنطلع في واحد الكار ما حركش لكم براحي على الدراري. هادي جايكم قلت لك صافي هزونا la marine، طلعونا عطاونا ما ناكلو في ديك اللحظة وحنا فرحانين وكذا وما قادنا فرحه وناري. وكنشوفوا صافي مع هزونا وما يديونا، كيدوروا بينا في قاديس سمايا وفي الخزيرات، وكنشوفوا المدينة ديال اسبانيا. صافي هاي الغربة تنادي، الغربة وصلنا ليها ناري كدا، دابا خاص غير يطلقونا. وهذيك الليلة الدراري اش غنقول لكم، شدوا شي 400 واحد، راه شي خمسة الباطيرات ولا ستة الباطيرات اللي شدوهم هذيك الليله، شدوا ديالنا حنا اللي عتقوها وعتقوا شي جوج اخرين تما كانوا تالفين وسط البحر، وثلاثة اخرين تبعوهم. حضرنا لهم والله الدراري اللي حضرنا لهم الفوق من la marine، وكنشوفوا فيهم تابعين باطيرات. في واحد اللحظة كانوا تابعين جوج باطيرات غاديين بحال ما هكا، وما يديروا لهم هذوك جوج باطيرات ايه صافي. و la marine تبعات وحده والاخرى سلتات، يعني هذه اللي تبعات راه بعد الزهر تبعوهم، ولكن ماشي ما عندهم زهر، شدوهم طلعوهم. الاخرين هذوك سلتوا كاملين، يعني طلقوا، يعني وصلوا لليابسه وخرجوا كاملين من الرمله، ولكن الاخرين طلعوهم من عندنا. ولينا تقريبا قلت لكم في ال total اكثر من 400 واحد. الغد ليه كنلقاو الصحافة جايين وشي يصوروا تمايا وجايبين لنا الماكلة وحوايج جداد وهذه، وانا ما بغيتش نبدل الحوايج اللي لبس، هذوك الحوايج كيبانوا بحال ديال المحابسيه، معلم من البعيد معلم بحال شي صردي، تخرج الزنقة تيعرفوك راك ديال كروز الروخه وكذا، وعاطينك المساعدات والعالم. وحنا هذيك الوقيته راكم عارفين جايين ديك اللعبة راه نفسنا والعيبات علينا. الدراري قلت لكم عطاونا الحوايج، انا ما بغيتش نلبسهم، الدراري اللي لبس راه لبس، انا ما بغيتش نلبس، صافي بقيت لابس حوايجي. دوزنا معاهم ديك الليله. الغد ليه داونا البوليس عندهم الكوميساريه. ها هو الدراري فيديو، كل واحد اللي بغى يقول يقول دوي. نبدا من عندك. يلا سير، الله يدير لنا الشاوي الخير وخرجونا من هنا. انتم كتشوفوا الاخوان، عينا من هربوا بالحبس، عينا من هربوا باللوح الشيلاني يا خويا. هربنا من الحبس الكبير ديال المغرب وطحنا طحنا في الحبس الصغير صغيور. ديال الاسبان. بادر. هذا هذا السجين رقم 9. السجين رقم 9. ديالو، وكيف ما كنشوفوا الدراري اليوم يقلبوا لكم الزكاك. لطيفة لطيفة لطيفه. Est-ce que دابا تسولنا؟ اليوم يقلبوا بمساتك بيبي. هزونا من قاديس داونا الخزيرات تمايا، بتنا عندهم تمايا واحد. اليومين في ذاك النهار بعدا، النهار الاول بصمونا، طورونا، قيدوا لنا سمياتنا واللعيبات كذا، جابوا لنا مترجم وهذه كيدوي معانا، حنا تنقولوا له شنو كاين وهو تيقيدوا اللعيبات وصافي. ومن وراها الدراري جات لحظة الحسم، بداو كيعيطوا بالربعه بالربعه. في النهار الثاني فلان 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 كيعيطوا، حنا كنا كاملين مع خشاونا في cellule واحد كيف كنقولوا، راه شي 30 واحد كنا مخشيين تما. كيجيو كيعيطوا على ربعه كيديوهم، صافي كدوز شي ساعتين ولا هادي كيجيو كيعيطوا على ربعه اخرى كيديوهم، وحنايا لداخل منكرين ما عارفينش فين كيعيطوا ولا دوك الربعه ما عرفناش فين كيديوهم. او كيفاش ال plan، واش هادو كيرجعوا فيهم دابا؟ ياك ما كاينش شي car برا كيعمروا فيه كيديو بالربعه بالربعه ولا هادي؟ ولينا مخلوعين، وكانوا كيجيبوا لنا ديك الماكله، بنادم ما بقاش باغي ياكل ولا كيضرب هذيك الماكله، كيشير كيضرب بها في ال grillage تمايا ديال ال cellule، وتنغوتو وكذا وهادي، وما باغينش نرجعو ما باغينش نرجعو. ومسكينه كتجي عندنا واحد المترجمة واحد الدريه كتقول لنا الدراري اسكتوا اسكتوا ما ديروش صداع راه غيطلقوكم اسكتوا. وحنايا كنصحابوها كتثبت فينا وهادي باش ما نغوتوش، وباقيين الدراري تيغوتو. وفعلا الدراري في واحد اللحظة بقينا حنا ربعه الاخرين، بقينا حتى شي 12 ديال الليل حنايا، راه ماشي 10 الصباح وما تيخرجوا في بنادم بالربعه بالربعه، ولكن تيعيطوا بالساعتين بالساعتين، 3 السوايع 4 السوايع، هذا كيجيو يديو ربعه اخرين. وصلت 12 الليل حنا تنقولوا واقيلا صافي راه بقينا هنا حتى الغد الليل، حتى كيجيو كيعيطوا علينا سمياتنا، خرجنا داونا لواحد البلاصة حتى كيجبدوا لينا سمياتنا، ديك اللعيبات اللي كانوا حيدوا لنا النهار الاول، سبرديله، الصمته، سيور، سنسله، كنتي ندير شي خاتم، شي مكانه، تليفون، اي حاجة كانت عندك كانوا داروهم في واحد الميكا وشدوهم كل واحد بسميتو، عطاوهم لينا بحال ما هكا ما عطاوهم لينا. او كيفاش ال plan، مريحين تما قلنا واخا ياك ما غيرجعونا، وما يدخلونا لواحد البيت، وهذاك البيت اللي دخلونا ليه عاوتاني حنا لقاو فيه هادي العباد الله، ولكن ما كاين حتى شي واحد من ولاد الدرب، هذوك اللي كانوا تمايا ما لقيت حتى شي واحد في ولاد الدرب. قلنا واقيلا الاخرين راه داوهم بال car صافي راه شادين طريق المغرب، حنا دابا مع هاد الجماعة هادو حنا غيصيفطونا. تدخل علينا واحد المحامي باقي عاقل عليه، قال لنا دراري، قالنا كونوا رجال، اما راه غيطلقوكم دابا، ولكن كونوا رجال وما تبقاوش تدوروا اليوم هنا، عندكم تبقاو تدوروا حدا الكوميساريه هنا، راه ملي يطلقوكم تخرجوا مع الباب كله ويمشي لشي بلاصة. ترى سمعت بحال ما هكاك اخويا، ترى واحد الفرحة حسيت بها، وترى درت عند داك المحامي وبدون شعور، وترى شديته من هنا درت ليه واحد البوسه قداش، بس ليه راسو، قلت لي خويا غيخرجونا من الباب، قلت لهم لا بقاو شدوني، قلت لهم ماشي يرجعوني للبلاد، كيف قلت لي يديكوني. المهم ما علينا، قالنا صافي الدراري كونوا هانيين راكم خارجين وصافي، وفرحانين، وفي نفس الوقت كنقولوا ياك ما كيتبت فينا، حيت كنا كنغوتوا ياك ما كيتبت فينا حتى هو غير باش نسكتوا ولادي ولادي. ما كايناش 10 دقائق حتى كيدخل عندنا واحد البوليسي الدراري تيقول لنا vamos vamos vamos، ديك اللعبة حنا ما فاهمين والو، تنشوفوا تيدير لنا بيدو بحال ما هكا، غاديين معاه حنايا تيخرجنا من هذا الباب، خرجنا من هذا الباب، يلاه غاديين تابعين خرجنا من الباب حتى كنلقاو راسنا خرجنا الباب ديال الزنقة، صافي خرجتي للزنقه، وهو داك البوليس يبقى واقف حدا الباب ديال الزنقة. اقسم لكم بالله العلي العظيم الا ما كاينش شي واحد في دوك الدراري ما باش داك البوليسي اللي باسو من حنكو، اللي باسو من عينو، اللي باسو من راسو، كلهم اللي كيبوس الدراري كلشي شكرا كيدوي معاه gracias، ما كاينش gracias ديك الوقيته، كلشي thank you thank you، اللي جايب معاه شوية l'anglais واللي جايب معاه شوية الفرونسي، merci merci، ومرة تلقى ما كيفهمش اللغة ديالو كيف بصبلوا ليا. بدينا تنبوسو بيه كاملين الدراري وحنا نعفطو صافي. حنا هذوك الربعه الدراري، هذوك الربعه اللي جاو سالتين فابور هما اللي طلقوا، ماشي هما بربعه اللي طلقوا، طلقنا حنا ثلاثة اللي كنا جايين فابور، وكان معانا واحد اخر اللي كان مخلص فلوسه وكان حتى هو عشيري فهمتي، وحصل معانا واحد من هذوك اللي كانوا فابور خرج مع ال groupe الاخر. والمقوده هي فاش خرجنا بدينا تنسولوا على الدراري صحابنا فهمتي، بغينا نبداو نعيطوا ليهم نشوفوهم فين كاينين وهادي، لقينا الدراري النص من هذوك اللي جاو معانا رجعوهم مساكن. وهذاك الدري صاحبي اللي قلت لكم الغليظ وكنت هاز لي شكارتو بحال ما هكا وكان طالق لي مسكين GPS وهادي، مسكين لقيتو حتى هو رجعوه للمغرب، ومسكين ضاعت ليه 1.5 مليون ديال الحرقة. وفاش كان جايب معاه 700 الاورو، يعني 140 الف ريال مغربية محولها للاورو جايبه معاه باش زعما ملي وصل لهنا يلقى فاش يصرف وهادي، مسكين حتى هي طاحت ليه في البحر، واش في البحر واش في الباطيره واش حداه فيها شي واحد، والله ما عارفين لحد الان شنو واقع. المهم الدراري نخليو القصة لهنايا بلا ما نزيد نطول عليكم اكثر. الجزء الاخر الدراري غنعاود لكم كيفاش كملنا حنا في الطريق بهاد الربعه، واش بقينا حنا بربعه ولا تفرتكنا، وكل واحد شنو دار وفين مشينا والاحداث اللي وقعوا، وبزاف الافلام الدراري اللي غيعجبوكم وديال بصح. المهم الا عجبك هذا الفيديو هذا ما تنساش دير واحد like ودير واحد subscribe، وهبط دير تحت شي commentaire باش تحفزنا وقول لنا بلي راه عجبك الفيديو. ولا لقيت تفاعل الدراري في هذا الفيديو هذا راه ما عليه الا ندير لكم الاجزاء الاخرين في اقرب وقت. هذا ما كان، احبكم في الله، ان شاء الله.